هتبات هنا يا ابني ولا ايه؟ لا لا مفيش، بس واحد صاحبي كده عايز اعمل له سيستم للمحل بتاعه يعني، فبعمله له. الموضوع ده فيه فلوس؟ لا لا انا هتصرف. بس انا عندي واحد يخلص لك الموضوع ده كله ب 475 جنيه. معلش خليهم لك حبيبي. طب انت جربت ال HTML؟ ما هي دي مش لغه برمجه. اللغة يا محسن. انا ابن خالي كان عنده نفس المشكلة دي. المشكله دي بجد والله؟ طب عمل ايه؟ خد كورس الماني. انت مش عايزه يشتغل على الموبايل؟ عايز يشتغل موبايل. يبقى اندرويد. يا ابني مش عايز اندرويد، مالهاش علاقه الانسان. استنى بقى اشوف انت بتعمل ايه. كيفيه تعلم اللغه الالمانيه في 3 ايام. 3 ايام. انا اسف. طب اقول لك سيب نص ساعه دلوقتي وانا هخلص لك الموضوع ده في نص ساعه ايه؟ ما هي دي مش اندرويد يا حبيبي، انا مش عايز. سيبنا نص ساعه وهخلص لك الموضوع ده. اللي انت جايبه لنا دلوقتي اللغة بداية كل حاجة. انت تعالوا مع بعض بقى. اندرويد دي كلمة الماني اصلا، مستعمل بتاع الماني. اندرويد ده هو اللي بيمشي كل انا بقول لك انا بتعلم عن اي انا حاجه. بقول لك 375 اتكلم باسلوب احسن من كده.